افعل تعال، الموضوع صار خطير، لازم نخليه لحد. الواحد عمره 18 سنة او 20 سنة او 30 سنة يتزوج وحدة عمره 9 سنوات او 10 سنوات، اللي هن بنات جيلنا. احنا شنو ذنبنا ياخذون بناتنا؟ انتوا تنتم حبيباتكم ماتوا مو؟ ليش كنت انا وحبيبتي كنا نلعب نطرة كنا كل شي سوا، بس بعدين اجت بالاخير قالت لي انخطبت وراحت على واحد اكبر من عندها ب8 سنوات، بس ما راح اسكت ابد. وانتو؟ لا! امشوا! عندي سؤال محيرني، شنتوا ماتوا بنات؟ شو التسعينات والالفينات ايش جاي يسوون؟ داعي بدعا عايفيهن وجايين على بناتنا. لك بابا، انا ليش اخذ بنية عمرها 10 سنوات؟ حتى ربيها على ايدي. كنا هيك صرنا هيك فاردانا. لك بابا هسه ارجعك اياها. لا خليته هنا واحنا بتطلع. تعال. اوكي. غيرك كنت وانت صغير، اغلب بنظرة العيون، ولو ترى كل يحبون نستقر لما يكبرون. اليوم اخذنا حي الله هلا بزوزه. جاب الغاز. عندي سؤال محيرني. محيرك شنو؟ شو ماتوا بنات انتو؟ يا بابا انتو انتو.